لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم في هذا الفيديو غادي نوريكم ان شاء الله التنسيقات ديال la robe ديال فريده، واخا ما بقاش فيها بزاف، donc سارعوا. انا درت هذا الفيديو غير باش تستافدوا من الحجاب فابور، خصوصا ان هاد la robe ما بقاش فيها بزاف، كمية قليله بزاف، واغلبيه les tailles اللي بقاو هما la taille double XL. Donc بالنسبة للبنات اللي كيلبسوا الدبدوبات ديالنا الفنات الغزالات غيستافدوا اكثر من هاد la vidéo هادي. وبالنسبة للبنات الاخرين غتدخلوا غتشوفوا اللوينات اللي مازال باقيين في la taille واحد ولا taille جوج، اللي هي la taille SM ولا taille L XL. Donc بالنسبة la robe هي هذه غوب ديال فريده، تبارك الله ما شاء الله، كتجي فنه. وشوفوا ما شاء الله العرض، وفيها الجياب، وفيها هنايا الطريزه من الصدر وصديفات بالنسبة للبنات اللي كيرضعوا، وفيها نفس les couleurs اللي كاينين في الطرزه هنايا هما اللي كاينين هنا. غنقرب لكم باش تشوفوا. وبالنسبة للثوب راه تويب سخون، ثوب فودان diagonale، تبارك الله ما شاء الله، كيجي غزال. Donc غادي نوريكم التنسيقات، تبعوا معايا اللبسه. وكاين هذا اللون حتى هو تبارك الله ما شاء الله كيجي رائع. هانتوما شوفوا باش نوريكم ال détail ديالها في الصدر. هانتوما راه فيها الصديفات كيتحلوا، هانتوما باش تشوفوا داكشي على حقه وطريقه. هانتوما الطريزه، ودرنا لكم معاها هاد الفولار هذا. كاين هاد اللوين حتى هو الخضر، هانتوما حتى هي نحيد لكم باش تشوفوا تبارك الله كيفاش كتجي. ها هي، ونفس الطرزه اللي كاينه في الصدر، نفس les couleurs راهم كاينين هنا. هانتوما شوفوا ما شاء الله كتجي رائعة، وتبارك الله ما شاء الله راها عريضه. والثمن البنات نسيت ما قلت لكم الثمن في الاول ديال الفيديو، الثمن 280 درهم مع الحجاب ديالها، كانت ب 320 درهم الكسوة بوحدها. حاليا مع هذا العرض ديال الحجاب فابور، وما شاء الله حتى هو كيفاش كيجي رائع. درت لكم معاه foulard marron، هذا غير تنسيق كاقتراح، نتوما كتختاروا اللون اللي بغيتو، تقدروا ديروا blanc cassé، تقدروا ديروا الخزي، كيبقى الاختيار ليكم. انا غير باش نوريكم les détails ديالها كيفاش كتجي ما شاء الله فنه. هانتوما كاين اللوين هذا، هاد اللوين هذا كراميل مع الفولار، هانتوما كراميل مع هاد الفولار خضر. شوفوا ما شاء الله كيفاش جات التنسيق غزال كيحمق. هاد la couleur يمكن بقات فيها غير la taille double XL، ياك هادي بقات فيها غير la taille double XL، صراحة ما بقاوش فيها les tailles. Donc الدبدوبات راكم مبرعين تبارك الله ما شاء الله. 280 درهم البنات مع الحجاب ديالها. كاين هاد اللوين هذا، هانتوما شوفوا درت لكم مع هاد التنسيق، انا كنقرب لكم هكا باش حتى كيبانوا les détails ديال الطرزه. شوفوا ما شاء الله فن، الثوب غزال ما شاء الله. بنات اللي خداوها راهما غادي يقولوا لكم شنو كاين، ما شاء الله كتحمق، وشي حاجة مختلفة غتلبسيها غير نتيا بوحدك. هانتوما شوفوا، وكاين تبارك الله ما شاء الله كيجي رائع حتى هو. شوفوا سيد الالوان، غنحيد لكم الدرة من هنا باش يبانوا لكم les détails. هانتوما ودرت لكم معاها blanc cassé، كيبقى الاختيار لكم بالنسبة للفولار، هذا غير اقتراح وصافي، راه ديما تنقولها لكم. وهذا اللون هذا اللي لابسه انا لابسه معاه الخزي، نتوما تقدروا ديروا حتى هذا الخزي هذا مفتوح. ها هو هاد la couleur ديال الفولار، نتوما هذا شوفوا كيفاش كتجي كتحمق غزاله فنه، غوب زوينة وهمزة ما تفلتوهاش، يعني همزه غزاله ما تفلتوهاش البنات. 280 درهم مع الحجاب ديالها، كانت قبل ب 320 درهم الكسوة بوحدها، حاليا راه 280 درهم مع الحجاب ديالها. Donc الا خديتو جوج كتزيدوا تستافدوا من توصيل فابور. Donc البنات profitez من هذا العرض هذا، ان شاء الله اخر نهار في هذا العرض غادي يكون ان شاء الله نهار الاحد. هانتوما البنات شوفوا لي حتى هاد la robe هادي غوب ديال القمر حتى هي ما شاء الله كتجي فنه وغزاله ما شاء الله. شوفوا ما شاء الله العرض ديال la robe، هانتوما حتى هي الا قلت لكم الثمن ديالها مع الفولار غادي تصدموا. هانتوما ما شاء الله شوفوا هاد الصديفات شحال كيحمقوا، شحال فنين. وفيها البنات السلسلة في الصدر، والثمن البنات 270 درهم مع الفولار. وإلا خديتي جوج ما كتخلصيش التوصيل، يعني كيولي عندك توصيل فابور. Donc اكثر من هادشي راه ما كاينش. غنوريكم التنسيقات مع الفولار مزوق. هاد la robe هادي فيها 4 اللوينات، انا غنوريهم لكم دابا. هانتوما البنات كاين هاد ال gris درتو انا مع ال simple، انا اغلبية كيعجبني اللون simple صراحة. درتو لكم مع ال bleu marine. شوفوا هاد الكارميل درتو لكم مع هاد الفولار مزوق. وها هي السلسلة بالنسبة للبنات اللي كيردعوها، هي راه دايرة بحسابكم. هانتوما شوفوا تبارك الله الخدمه، شوفوا la finition والثوب، فودان diagonale، qualité واعره، والثمن 270 درهم مع الفولار. هانتوما كاين حتى le noir، شوفوا ما شاء الله ال noir، ودرت لكم مع هذا الفولار حتى هو. المهم الا بغيتو شي حاجة سكرينيوها وصيفطوها لينا في الواتساب، انا الرقم ديال الواتساب غنخليه لكم الفوق، donc سكرينيوها وصيفطوها لينا في الواتساب باش ندوزو لكم la commande، ولا تقدروا دوزوها من le site، وفي la confirmation راه كتقولوا للبنت تزيد لكم الفولار اللي بغيتو. هانتوما هاد ال gris هو درتو لكم مع هاد الفولار مزوق فيه هاد ال bleu، دخل فيه ال bleu وال beige، ما شاء الله تنسيق زوين، والثمن 270 درهم مع الفولار ديالها. هانتوما هاد البيج هي درتها لكم مع هاد الفولار، شوفوا ما شاء الله كي جات، وشوفوا تبارك الله العرض ديال الكسيوه راها عريضة ما شاء الله، وراه مازالين فيها les tailles، والثمن كما قلت لكم البنات 270 درهم مع الفولار. وهذا العرض ان شاء الله غادي يسالي نهار الاحد، donc profitez البنات ومرحبا بكم. وبالنسبة كما قلت لكم الرقم ديال الواتساب هو هذا اللي الفوق، وبالنسبة le site راه غتلقاو le lien ديالو في ال profil ديالنا، دخلوا لل profil غتلقاو ال lien ديال ال site اللي غيديكم نيشان لل site ديالنا فين تقدروا تكومونديو automatiquement. مرحبا.